بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ الفيديو بتاعنا النهاردة ان شاء الله هيكون عن طريقة عمل الفستان ده. زي ما احنا شايفينه كده، شكله بسيط وجميل، خطواته سهلة جدا، هنشتغله مع بعض بالتفصيل خطوة بخطوة. اشتغلته لسن من 1.5 سنة لسنتين بنفس الخطوات، هتقدري تنفذيه لأي سن وبأي مقاس انت عايزاه. جميع المقاسات اللي هتحتاجيها هتلاقيها على المدونة. لينك المدونة دايما موجود في صندوق الوصف. بالنسبة لكمية الخيط، خد مني تقريبا 300 جرام خيط. نوعية الخيط ومقاس الإبرة هنشوفهم في بداية الفيديو. ويلا بينا نبدأ مع بعض على طول ونشوف خطواتنا النهاردة ايه، وإن شاء الله هتكون سهلة وبسيطة. وهنبدأ مع بعض على طول، وهنشتغل القطعة بتاعتنا النهاردة بخيط صوف متوسط السمك. هشتغل مع الخيط ده بإبرة مقاس 4. تقدري طبعا تشتغلي بأي نوعية خيط بتفضليها، وإبرة مناسبة لنوعية الخيط. بالنسبة للمقاسات، القطعة بتاعتنا مفتوحة، فبنشتغل على دوران الرقبة. بتحددي السن اللي انت بتشتغلي له القطعة بتاعتك، وبتروحي على جدول المقاسات وبتطلعي مقاس محيط دوران الرقبة. بتجمعي على المقاس اللي في الجدول من 5 ل7 سنتي، وبنشتغل سلسلة بالطول المطلوب. هنراعي في السلسلة بتاعتنا ان هي تكون عدد فردي، هو ده بس المطلوب مننا. اشتغلت سلسلة البداية وراعيت فيها تكون عدد فردي. بشتغل القطعة بتاعتي لسن 1.5 سنة. مقاس محيط دوران الرقبة 25 سنتي، ضفت عليه كمان حوالي 7 سنتي واشتغلت سلسلة بطول 32 سنتي. راعيت فيها تكون عدد فردي، طلعت معايا 53 غرزة. طيب هنقسمها ازاي؟ هنشوف دلوقتي طريقة التقسيم. ناخد بالنا عدد الغرز اللي عندنا 53 غرزة. ايا كان عدد الغرز اللي عندك هتنقصي منهم او هتطرحي منهم 5 غرز وتركنيهم على جنب. انا عندي العدد 53، طرحت منه 5، اتفضل عندي 48. بدأت اقسمهم. ناخد بالنا عايزين غرز الكم تكون اقل من الخلف ومن الامام، ودي قاعدة ثابتة معانا ان عدد الغرز بتاعة الكم بتكون اقل شوية. طيب دي اول حاجة. تاني حاجة، عايزين كل الاعداد اللي عندنا تكون اعداد فردية. فاديت الكم 9 وده عدد فردي، الكم التاني 9 وده عدد فردي. اديت الظهر 15 عدد فردي، والامام 15 وده برضو عدد فردي. طيب الامام عندي مقسوم على 2، هينفع نقسم عليه العدد الفردي؟ في الحالة دي مش هينفع، لان ال15 مش هينفعوا يتقسموا على 2. طيب هنعمل ايه؟ هنجيب غرزة من ال5 اللي احنا راكنينهم ونضيفها للامام. هيتحول الامام، هنضيف للامام هنا غرزة، هيبقى الامام عندي 16. خلاص كده 16 هنقدر نقسمها. هندي 8 للجهة اليمين و8 للجهة الشمال. طيب 8 مش عدد فردي، لا مش مشكلة دلوقتي، خلاص احنا قسمنا في الاول اعداد فردية وبعدين بدأنا نكمل. خلاص يبقى احنا ادينا الكم عدد فردي اللي هو 9، الكم التاني 9، والظهر برضو عدد فردي اللي هو 15، وادينا الامام برضو عدد فردي. جينا هنا بصينا على الامام لقيناه مقسوم على 2، فال15 مش هينفعوا يتقسموا على 2، فجبنا غرزة من ال5 دول اديناها لفين؟ للامام. اتحول عندي من 15 ل16. بدأنا نقسمه كده على 2، هيبقى 8 للناحية اليمين و8 للناحية الشمال. طيب احنا خدنا من ال5 دول غرزة، هيتفضل عندي 4 دول للزوايا. هنا زاوية وهنا زاوية وهنا زاوية وهنا زاوية بالشكل ده. هي دي التقسيمة بتاعتنا. بداية الشغل بنبدأه من نص الأمام، من هنا بنشتغل 8 غرز وبعدين زاوية، 9 غرز وبعدين زاوية، 15 غرزة وبعدين زاوية، 9 غرز وبعدين زاوية، وبعدين 8 غرز. هنبدأ دلوقتي مع بعض. بداية السطر هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بأول عمود، وهعد من على الإبرة 1 2 3، أروح للغرزة الرابعة واشتغل فيها عمود، الغرزة اللي بعدها عمود. كده معايا كام عمود؟ 3 عمود. سلاسل الارتفاع بعمود، وادي 2 عمود، 4 5
6 7 8. يبقى كده اشتغلنا 8 عمود، ودول لنص الصدر من الناحية اليمين. الغرزة رقم 9 هنكون فيها أول زاوية، وأول زاوية عندنا هتكون عبارة عن إيه؟ هتكون عبارة عن عمود، سلسلة، كمان عمود، وهحط العلامة تحت السلسلة، بس أنا هحطها في قلب السلسلة علشان العلامة متقعش بالشكل ده. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ هنشتغل 9 عمود على 9 غرز، ودول للكم. 1 2 3. اشتغلت 9 عمود على 9 غرز. في الغرزة رقم 10 هكون الزاوية، والزاوية بتاعتي عبارة عن عمود، سلسلة، كمان عمود في نفس الغرزة، وهحط علامة تحت السلسلة أو في قلب السلسلة. دلوقتي هبدأ أشتغل 15 عمود على 15 غرزة، ودول للظهر. 1 2. اشتغلت 15 عمود على 15 غرزة. في الغرزة رقم 16 هكون الزاوية، والزاوية بتاعتي عبارة عن عمود، سلسلة، عمود، وهحط العلامة في السلسلة. دلوقتي هشتغل 9 عمود على 9 غرز، ودول للكم التاني. اشتغلت 9 عمود على 9 غرز، ودول للكم. أول غرزة هتقابلني على طول هشتغل فيها الزاوية، عبارة عن عمود، سلسلة، عمود، واحط العلامة في السلسلة. دلوقتي فاضل عندي 8 غرز هشتغل عليهم 8 عواميد، ودول للنص التاني من الصدر. 1. اشتغلت 8 عواميد على آخر 8 غرز، ودول للنص التاني من الصدر أو من الأمام. وبكده بينتهي عندي السطر الأول، وده الشكل اللي عندي. هنبدأ دلوقتي السطر الجديد وناخد بالنا. بداية السطر هرتفع 1 2. تقدري ترتفعي بدل السلسلتين 3 سلاسل لو هما بيظبطوا معاكي السطر أكتر، مفيش مشكلة. هلف القطعة بتاعتي كده وهروح على العمود رقم 2، ألف الخيط وادخل من قبل العمود وادفع بيه على الإبرة، أسحب الخيط واطلع بيه، ألف الخيط، أخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. يبقى احنا في العمود الأمامي بنخرج من حلقة وبعدين من حلقتين وبعدين من حلقتين. ألف الخيط واروح للغرزة اللي بعديها على طول، أدخل تحت الحلقتين بتوع العمود عادي واشتغل عمود بلفة. ألف الخيط والعمود اللي بعديه هيكون عمود أمامي، هدخل من قبليه وادفع بيه على الإبرة، أسحب الخيط واطلع بيه، أخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. ألف الخيط والغرزة اللي بعديها على طول عمود عادي، ألف الخيط والعمود اللي بعديه هيكون عمود أمامي، بدخل من قبليه وبدفع بيه على الإبرة، أسحب الخيط واطلع بيه، أخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. الغرزة اللي بعديه عمود عادي، الغرزة اللي بعديه عمود أمامي، من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود عادي. وصلت هنا للفراغ بتاع الزاوية. الزاوية السطر اللي فات كانت عبارة عن ايه؟ عبارة عن عمود، سلسلة، عمود. السطر ده هتكون 2 عمود، سلسلة، 2 عمود. في الفراغ هنا هشتغل 1 2 سلسلة، 1 2. يبقى الزاوية السطر ده 2 عمود، سلسلة، 2 عمود. يبقى الزاوية بتاعتنا عبارة عن سطر بيكون عمود، سلسلة، عمود، وسطر بيكون 2 عمود، سلسلة، 2 عمود. حطيت العلامة تحت السلسلة أو في قلب السلسلة كده. نيجي نبص لقبل فراغ الزاوية على طول، كان عندنا ايه؟
كان عندنا عمود عادي اهو، يبقى بعد الزاوية على طول او بعد فراغ الزاوية هيكون برضو عمود عادي. لازم قبل الزاوية يكون زي بعد الزاوية بالشكل ده. العمود اللي بعديه على طول هيكون عمود امامي. اخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. الغرزة اللي بعديها عمود عادي، الغرزة اللي بعديها عمود امامي، من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. لكن العمود العادي بنشتغل عادي، نخرج من حلقتين وبعدين من حلقتين. خلاص، من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود عادي، من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود، من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود. وبعدين وصلت لفراغ الزاوية، هشيل العلامة وهشتغل الزاوية بتاعت السطر ده. والزاوية بتاعت السطر ده عبارة عن ايه؟ 2 عمود، 1 2 سلسلة، كمان 2 عمود، 1 2 بالشكل ده، واحط العلامة تحت السلسلة. يبقى الزاوية عبارة عن ايه؟ 2 عمود، سلسلة، 2 عمود. طيب قبل فراغ الزاوية اشتغلنا ايه؟ اشتغلنا عمود عادي مش عمود امامي اهو. يبقى بعد فراغ الزاوية عمود عادي، وابدأ اكمل عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، واكمل على نفس النمط ده كده لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. كملت على نفس النمط ووصلت لنهاية السطر. اخر حاجة عملتها، عملت عمود عادي في سلاسل الارتفاع بتاعة السطر اللي فات بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هنبدأ دلوقتي السطر الجديد. بداية السطر هرتفع 1 2 والف القطعة بتاعتي كده، السلسلتين دول بأول عمود. هيظهر قدامي دلوقتي اول حاجة هتقابلني، هيقابلني عمود خلفي. اللي كنت بشتغله السطر اللي فات عمود امامي، طالما ظاهر قدامي عمود خلفي يبقى هشتغل عليه عمود خلفي. ظهر قدامي عمود امامي هشتغل عليه عمود امامي، على حسب ما يكون ظاهر قدامك ايه. ده عندي هنا عمود خلفي، هلف الخيط وهدخل من قبلي كده وادفع بيه لورا، اسحب الخيط واطلع بيه، اخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. يبقى العمود الخلفي بنعمله زي العمود الامامي، نخرج من حلقة وبعدين من حلقتين وبعدين من حلقتين. هيظهر قدامي دلوقتي عمود عادي هشتغل عليه عمود عادي، عمود خلفي هشتغل عليه عمود خلفي اللي هو كان امامي السطر اللي فات. اخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود عادي هشتغل عليه عمود عادي، عمود خلفي هشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي. طيب وصلت هنا عند الاتنين عمود دول اللي هما كانوا بتوع الزاوية بتاعة السطر اللي فات اهم، دول 2 عمود عادي. هعمل ايه؟ هشتغل عليهم بالترتيب اللي احنا ماشيين عليه. يعني اخر حاجة عملتها هنا عمود عادي، يبقى العمود ده هنشتغل عليه عمود خلفي بالترتيب اللي احنا ماشيين عليه، عمود عادي وعمود خلفي، او عمود عادي وعمود امامي على حسب ما يكون ظاهر عندك السطر ايه. ده عليه الدور يكون عمود خلفي، بخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين بالشكل ده. العمود اللي بعديه عليه الدور يكون ايه؟ يكون عمود عادي بالشكل ده. وبعدين وصلت هنا لفراغ الزاوية، هشيل العلامة وهشتغل في الفراغ ده زاوية جديدة، والزاوية السطر ده هتكون ايه؟ عمود سلسلة عمود. يبقى احنا الزاوية بتاعتنا سطر بتكون عمود سلسلة عمود، وسطر بتكون 2 عمود سلسلة 2 عمود. السطر ده هتبقى عمود سلسلة عمود، واحط العلامة في السلسلة.
قبل الزاوية على طول كان عمود عادي، يبقى بعد الزاوية عمود عادي، على حسب ما يكون عندك. طيب العمود ده عمود عادي، يبقى العمود اللي بعديه عليه الدور يكون ايه؟ يا اما خلفي يا اما امامي، على حسب السطر بتاعنا. طيب السطر ده عواميد خلفية، يبقى العمود ده عليه الدور يكون عمود خلفي. العمود اللي بعديه عمود عادي، هيظهر قدام العمود اللي بعديه عمود خلفي، هشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي. والعواميد الخلفية بنخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، واكمل لغاية ما اوصل عند الزاوية. كملت ووصلت هنا عند الزاوية، اخر حاجة عملتها عملت عمود عادي، وبعدين عندي هنا الاتنين عمود سلسلة، اتنين عمود اللي هي الزاوية بتاعت السطر اللي فات. اول عمود فيهم عليه الدور يكون عمود خلفي، لان قبليه على طول كان عمود عادي اهو، يبقى ده عليه الدور يكون عمود خلفي. هدخل من قبليه وادفع بيه لورا، اسحب الخيط واطلع بيه، اخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، عمود خلفي. وبعدين العمود اللي بعديه عمود عادي. هاجي هنا الفراغ الزاوية، هشيل العلامة وهشتغل في الفراغ ده زاوية جديدة، والزاوية السطر ده عبارة عن عمود سلسلة كمان عمود، واحط العلامة تحت السلسلة. قبل فراغ الزاوية اشتغلنا ايه اهو؟ عمود عادي، يبقى بعد فراغ الزاوية عمود عادي، يبقى العمود اللي بعديه على الدور يكون ايه؟ عمود خلفي. العمود اللي بعديه عمود عادي، العمود اللي بعديه عمود خلفي، واكمل على نفس النمط لنهاية السطر. وهم دول السطرين اللي احنا هنفضل نكررهم، السطر رقم 2 والسطر رقم 3. السطر الاول ده ملناش دعوة بيه، ده كمجرد تأسيس او تمهيد، لكن هم دول سطرين الغرزة بتوعنا، السطر رقم 2 والسطر رقم 3. هخلص السطر ده وهنرجع علشان نكرر السطرين بتوعنا مرة كمان. كملت السطر على نفس النمط، وده بقى شكل القطعة بتاعتنا. دلوقتي هنبدأ في تكرار السطر رقم 2 والسطر رقم 3، لأن هما دول سطور الغرزة بتاعتنا. هرتفع سلسلتين وهلف القطعة بتاعتي كده. السطر ده ظهر العواميد قدامي عواميد أمامية، يبقى هشتغل عليها عواميد أمامية. ألف الخيط وأدخل من قبل العمود وأدفع بيه على الإبرة، أسحب الخيط وأطلع بيه، أخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. الغرزة اللي بعديها على طول عمود عادي، عمود أمامي، عمود عادي، عمود أمامي، عمود عادي، أمامي، عادي، أمامي، بالشكل ده، عمود عادي. جينا هنا للعمود بتاع الزاوية تحت السطر اللي فات، كانت عمود سلسلة عمود، آخر حاجة عملتها كان عمود عادي، يبقى ده عليه الدور يكون ايه؟ عمود أمامي. اخرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين. طيب وصلت هنا لفراغ الزاوية، هشيل العلامة وهشتغل تحت السلسلة هنا الزاوية الجديدة، والزاوية السطر ده عبارة عن 2 عمود سلسلة، 2 عمود، ادي عمود 2، وبعدين سلسلة، وبعدين عمود 2 بالشكل ده، واحط العلامة تحت السلسلة. قبل فراغ الزاوية كان عندنا ايه؟ عمود أمامي اهو، يبقى بعد فراغ الزاوية عمود أمامي. هدخل من قبليه وادفع بيه على الإبرة،
اسحب الخيط واطلع بيه، اخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين، على حسب ما يكون عندك قبل فراغ الزاوية ايه. كان عندك عمود عادي يبقى بعد فراغ الزاوية على طول هيكون عمود عادي، عمود امامي يبقى بعد فراغ الزاوية عمود امامي، ولو كان السطر التاني هيبقى ممكن يكون عمود خلفي، هيبقى بعد فراغ الزاوية عمود خلفي، على حسب ما يكون ايه اللي اشتغلناه قبل فراغ الزاوية بالشكل ده. طيب بعد كده عندي هنا عمود عادي هشتغل عليه عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، واكمل لغاية ما اوصل عند الزاوية التانية. كملت لغاية ما وصلت عند الزاوية، اخر حاجة عملتها عملت عمود عادي، وعندي هنا الزاوية بتاعت السطر اللي فات عبارة عن عمود سلسلة عمود. اول عمود هشتغل عليه عمود امامي لان عليه الدور يكون عمود امامي. في الفراغ بتاع الزاوية هشتغل زاوية جديدة، والزاوية السطر ده عبارة عن 2 عمود، 1 2 سلسلة، كمان 2 عمود، 1 2، وهحط العلامة تحت السلسلة بالشكل ده. طيب بعد الزاوية على طول هنشتغل ايه؟ هنشوف قبل الزاوية كان ايه، او قبل فراغ الزاوية كان عمود امامي، يبقى بعد فراغ الزاوية هيكون برضو عمود امامي بالشكل ده. العمود اللي بعديه على طول عمود عادي، العمود اللي بعديه عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، واكمل على نفس النمط ده كده لنهاية السطر، وده بيعتبر السطر الاول من سطور الغرزة بتاعتنا. كملت السطر بتاعي وده بقى شكل القطعة بتاعتنا. دلوقتي هنبدأ السطر الجديد وهو السطر التاني من سطور الغرزة بتاعتنا، او تاني سطر من سطور التكرار. ارتفعت سلسلتين ودول بعتبرهم بعمود، وبلف القطعة بتاعتي كده بيظهر قدامي عواميد خلفية. اول عمود خلفي هشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي بشتغل عليه عمود عادي، عمود خلفي بشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي بشتغل عليه عمود عادي، عمود خلفي. ناخد بالنا العمود الخلفي زيه زي العمود الامامي، بنخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين، لكن العمود العادي بنخرج من حلقتين ومن حلقتين على طول. واكمل على نفس النمط كده عمود خلفي عمود عادي لغاية ما اوصل عند الزاوية. وصلت هنا عند الزاوية، اخر حاجة عملتها عملت عمود خلفي. دي الزاوية بتاعت السطر اللي فات كانت عبارة عن 2 عمود سلسلة 2 عمود. طالما ده عمود خلفي يبقى اول عمود من عواميد الزاوية هيكون عمود عادي. العمود رقم 2 اهو اللي قبل الفراغ على طول هيكون عمود خلفي، على حسب الترتيب اللي احنا ماشيين عليه. تمام، وصلنا لفراغ الزاوية هشيل العلامة، والزاوية السطر ده هتكون عبارة عن عمود واحد وبعدين سلسلة وبعدين كمان عمود واحد بالشكل ده، واحط العلامة تحت السلسلة. قبل فراغ الزاوية على طول، قبل الفراغ بتاع الزاوية كان ايه؟ كان عمود خلفي، يبقى بعد فراغ الزاوية على طول هيكون ايه؟ هيكون برضو عمود خلفي. لازم قبل فراغ الزاوية يكون زي بعد فراغ الزاوية، عمود خلفي. العمود اللي بعديه عمود عادي، العمود اللي بعديه عمود خلفي، واكمل على نفس النمط كده لغاية ما اوصل عند الزاوية اللي جاية. وصلت هنا عند الزاوية، اخر حاجة عملتها عملت عمود خلفي. دي الزاوية بتاعت السطر اللي فات كانت عبارة عن 2 عمود سلسلة 2 عمود. اول عمود عليه الدور يكون عمود عادي فهشتغل عليه عمود عادي. العمود التاني عليه الدور يكون عمود خلفي، هدخل من قبليه وادفع بيه كده لورا، اسحب الخيط واطلع بيه، اخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين.
وصلت هنا لفراغ الزاوية، هشيل العلامة وهشتغل في الفراغ ده زاوية جديدة، والزاوية السطر ده عبارة عن عمود، سلسلة، كمان عمود، واحط العلامة تحت السلسلة او في قلب السلسلة. اول عمود بعد الفراغ على طول لازم يكون زي العمود اللي قبل الفراغ. طيب العمود اللي قبل الفراغ كان ايه؟ كان عمود خلفي، يبقى بعد الفراغ هيكون برضو عمود خلفي. العمود اللي بعديه عمود عادي، العمود اللي بعديه عمود خلفي، واكمل على نفس النمط لنهاية السطر. وهنفضل نشتغل ونكرر في السطرين دول لغاية القطعة بتاعتنا ما توصل للمقاس المطلوب، على حسب السن طبعا اللي انت بتشتغلي له القطعة بتاعتك. ده شكل القطعة بتاعتنا، ده السطر اللي بدأناه ولسه ما كملناهوش. طيب هنعرف ازاي ان هي وصلت للمقاس المطلوب؟ لو انت بتشتغلي من جدول المقاسات هتحتاجي مقاسين اتنين. اول مقاس هيكون مقاس محيط دوران الدراع، وبنيجي عند الجزئية المخصصة للكم ونقيس من العلامة للعلامة او من الزاوية للزاوية. لو الجزئية دي وصلت لمقاس محيط دوران الدراع يبقى كده جزئية الكم مظبوطة، ده بيكون اول مقاس. تاني مقاس بنحتاجه هو مقاس محيط دوران الصدر، بنطلعه من الجدول وبنقسمه على 2، يعني بناخد نصه بس، وبنيجي عنده جزئية الظهر ونقيس من الزاوية للزاوية أو من العلامة للعلامة. لازم جزئية الظهر دي، الجزئية دي كده، توصل لنص مقاس محيط دوران الصدر أو مقاس محيط دوران الصدر على 2. ما تقفليش غير لما تتأكدي ان القطعة بتاعتك وصلت للمقاس المطلوب. طيب لو الطفلة موجودة قدامك وانت مش محتاجة جدول المقاسات، هتقفلي كده من عند العلامات. طبعا القطعة مش مظبوطة دلوقتي عشان في سطر اشتغلناه ولسه ما كملناهوش. هنقفل كده من عند العلامات وهنبدأ نقيس. هندخل الدراع من المنطقة المخصصة ليه، لو دخل مرتاح يبقى جزئية الكم مظبوطة. لو جينا هنا قفلنا القطعتين دول على بعض ولقيتيهم مرتاحين كده مش مشدودين يبقى القطعة كلها مظبوطة، نبدأ نقفل. أنا هبدأ أكمل القطعة بتاعتي لغاية ما توصل للمقاس المطلوب وهنرجع ونكمل سوا. فضلت أشتغل وأكرر في السطور لغاية ما وصلت القطعة بتاعتي للمقاس المطلوب. دلوقتي هنبدأ نقفل. ما تقفليش غير لما تتأكدي إن القطعة بتاعتك وصلت للمقاس اللي انتي محتاجاه. بداية السطر هرتفع سلسلتين وهلف القطعة بتاعتي كده. تاني عمود هيقابلني على طول عمود خلفي، فهشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، وهكمل على نفس النمط ده كده عمود عادي وعمود خلفي لغاية ما اوصل عند الزاوية. وصلت هنا عند الزاوية، اخر حاجة عملتها عملت عمود خلفي. عندي هنا الزاوية بتاعت السطر اللي فات كانت عبارة عن 2 عمود سلسلة 2 عمود، فهروح لأول عمود وده عليه الدور يكون عمود عادي. العمود اللي بعديه عليه الدور يكون عمود خلفي. في الفراغ بتاع الزاوية هشيل العلامة كده وهشتغل في فراغ الزاوية عمود، تمام، وبعدين هعمل سلسلة واحدة. يبقى احنا اشتغلنا في فراغ الزاوية عمود وبعدين عملنا سلسلة. هتخطى كل الجزئية المخصصة للكم وهنتقل لفراغ الزاوية اللي بعدها، اشيل العلامة وهشتغل في فراغ الزاوية عمود. بالشكل ده، وكده قفلنا الكم. طيب بعد فراغ الزاوية على طول هلاقي هنا عندي 2 عمود عادي ومش عارفة اشتغل عليهم ايه. هرجع للزاوية اللي قبلها، هشوف هنا قبل فراغ الزاوية دي كان في ايه، هلاقي عمود خلفي، تمام. يبقى بعد فراغ الزاوية هنا هيكون برضو عمود خلفي، يبقى اول عمود يقابلني هنا هشتغل عليه عمود خلفي بالشكل ده. العمود اللي بعديه عمود عادي، العمود اللي بعديه هو ظاهر قدامي عمود خلفي فهشتغل عليه عمود خلفي. العمود اللي بعديه عمود عادي، واكمل لغاية برضو ما اوصل عند الزاوية الناحية التانية او عند تقفيل الكم التاني بالشكل ده.
وصلت هنا عند الزاوية، اخر حاجة عملتها عملت عمود خلفي. هيقابلني هنا العمود اللي بعديه على طول هيكون عمود عادي، العمود اللي قبل فراغ الزاوية هيكون عمود خلفي. هشيل دلوقتي العلامة وهشتغل في فراغ الزاوية عمود عادي وبعدين سلسلة. لو انتي حابة تريحي منطقة الصدر اكتر ممكن تشتغلي 3 سلاسل او 5 سلاسل. اهم حاجة ان السلاسل دي تكون اعداد فردية، يعني سلسلة او 3 او 5 او 7 على حسب ما انتي عايزة، اهم حاجة تكون اعداد فردية. دلوقتي هتخطى كل جزئية الكم وهنتقل لفراغ الزاوية اللي بعدها، اشيل العلامة واشتغل فيها عمود في الفراغ ده، في فراغ الزاوية هنا اهو هشتغل عمود. طيب اول عمود بعد الفراغ هيكون ايه؟ هنرجع للزاوية اللي قبلها هنا ونشوف العمود اللي قبل الفراغ هنا كان ايه. هنلاقيه كان عمود خلفي، يبقى العمود اللي بعد الفراغ هنا هيكون عمود خلفي بالشكل ده. العمود اللي بعديه عمود عادي، اللي بعديه عمود خلفي، اللي بعديه عمود عادي، واكمل على نفس النمط لنهاية السطر. كملت السطر بتاعي على نفس النمط وبكده انتهى سطر التقفيل اللي قفلنا فيه الكم. ده شكل القطعة بتاعتنا بقت بالشكل ده. دلوقتي هنبدأ السطر الجديد. بداية السطر هرتفع سلسلتين وهلف القطعة بتاعتي كده وهبدأ اشتغل. اول عمود هيقابلني بعد سلاسل الارتفاع اللي حسبناها بعمود هلاقيه عمود امامي، هشتغل عليه عمود امامي، عمود عادي، هشتغل عليه عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، وهكمل لغاية ما اوصل عند منطقة تقفيل الكم. احنا بنشتغل دلوقتي عمود امامي وعمود عادي. ناخد بالنا وصلت هنا عند تقفيل الكم، اخر حاجة عملتها اشتغلت فوق العمود الامامي عمود امامي. هيقابلني عمود عادي اللي كنت اشتغلته في فراغ الزاوية، على الدور يكون عمود عادي فهشتغل عليه عمود عادي. عندي هنا سلسلة هشتغل عليها عمود، لو عندك اكتر من سلسلة هتشتغلي على كل سلسلة عمود. وبعدين هنتقل لفراغ الزاوية، عندي هنا عمود عادي فهشتغل عليه عمود عادي اهو. يبقى بصيت لفراغ العمود اللي كان في فراغ الزاوية هنا لقيته المفروض يكون هنشتغل عليه عمود عادي فاشتغلت عليه عمود عادي. في السلسلة اشتغلت عمود، العمود اللي في فراغ الزاوية التانية لازم يكون زي العمود اللي في فراغ الزاوية دي فاشتغلت برضو عليه عمود عادي. العمود اللي بعديه على طول عمود امامي فهشتغل عليه عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، واكمل برضو لغاية ما اوصل عند تقفيل الكم التاني وهشتغل بنفس الطريقة كده. ناخد بالنا اشتغلنا هنا ازاي. اخر حاجة عملتها اشتغلت فوق العمود الامامي عمود امامي وبعدين قابلني العمود بتاع فراغ الزاوية اللي كنت اشتغلته في فراغ الزاوية، شفت عليه الدور يكون ايه، هلاقي عليه الدور يكون عمود عادي فاشتغلت عليه عمود عادي. هنا كان عندي سلسلة اشتغلت عليها عمود، العمود اللي كان في فراغ الزاوية اللي بعدها لازم يكون زي العمود اللي في فراغ الزاوية دي فده اشتغلنا عليه عمود عادي يبقى ده كمان نشتغل عليه عمود عادي خلاص. وبعدين هنا عمود امامي اشتغلت عليه عمود امامي، عمود عادي اشتغلت عليه عمود عادي، وهكمل على نفس النمط لنهاية السطر. وعند الكم التاني هشتغل بنفس الطريقة دي كده. كملت السطر بتاعي وده بقى شكل القطعة بتاعتنا. هنبدأ دلوقتي السطر الجديد. بداية السطر هرتفع سلسلتين وهلف القطعة بتاعتي كده، هروح على العمود الخلفي واشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي هشتغل عليه عمود عادي، عمود خلفي، وهكمل لغاية ما اوصل عند تقفيل الكم. ناخد بالنا وصلنا هنا عند تقفيل الكم، اخر حاجة عملتها عملت عمود خلفي، ده عمود عادي فهشتغل عليه عمود عادي. قابلني دلوقتي العمود اللي كنت اشتغلته في السلسلة عليه الدور يكون عمود خلفي فهشتغل عليه عمود خلفي. لو عندك اكتر من عمود
عشان كنت عاملة اكتر من سلسلة هتشتغل عليهم بالترتيب، عمود عادي عمود خلفي عمود عادي عمود خلفي. العمود اللي بعديه عمود عادي فهشتغل عليه عمود عادي، العمود اللي بعديهم عمود خلفي هشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي عمود خلفي، واكمل على نفس النمط. وعند العمود التاني او عند تقفيل الكم التاني برضو هشتغل بنفس الطريقة كده. كملت السطر بتاعي وده بقى شكل القطعة بتاعتنا. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنشتغل سطرين او 3 سطور لغاية ما نوصل لمنطقة الوسط، طبعا على حسب المقاس اللي انت بتشتغلي له. السطر بتاعنا خلاص عادي بقى معروف. هنبدأ بداية السطر بنرتفع سلسلتين وبنلف القطعة بتاعتنا كده. لو ظهر قدامنا عواميد أمامية يبقى هنشتغل عمود أمامي عمود عادي عمود أمامي عمود عادي لنهاية السطر. لو ظهر قدامنا عواميد خلفية يبقى بنشتغل عمود خلفي عمود عادي عمود خلفي عمود عادي برضو لنهاية السطر. وهم السطرين دول اللي هنكررهم لغاية ما نوصل لمنطقة الوسط على حسب طبعا السن. أنا علشان بشتغل لمقاس صغير او لسن صغير فهشتغل سطرين بس، وهنبدأ بعد كده نغير الغرزة ونعمل تزايد علشان تنزل القطعة بتاعتنا على واسع. يبقى دلوقتي كل اللي عليكي ان انت هتشتغلي سطرين او 3 او 4 بنفس النمط بتاعنا اللي احنا ماشيين عليه لغاية ما توصل القطعة بتاعتك لمنطقة الوسط على حسب السن والمقاس، وبعدين هنرجع مع بعض ونكمل سوا. ناخد بالنا دلوقتي انا وصلت لمنطقة الوسط. طبعا انت هتشتغلي لغاية ما توصلي لمنطقة الوسط على حسب السن وعلى حسب المقاس. دلوقتي قبل ما نبدأ نعمل النص التاني من القطعة بتاعتنا هنقفل الاول النص اللي فوق دوت، وهنشوف هنقفله ازاي. هنقفل منطقة الصدر، هنيجي هنا من عند الجهة الشمال وهنبدأ نشتغل على نهايات السطور. هنعمل مرد للزراير والعراوي. ناخد بالنا هرتفع سلسلة وهروح على اول سطر يقابلني. انا بشتغل على نهايات السطور. اول سطر هلاقي نهايته عمود هشتغل تحت العمود ده 2 حشو 1 2. السطر اللي بعديه برضو نهايته عمود هشتغل تحت العمود 2 حشو 1 2. السطر اللي بعديه نهايته عمود هشتغل تحتيه 2 حشو، وهكمل على نفس النمط كده لغاية ما اوصل عند فتحة الرقبة. كملت على نفس النمط غرز حشو لغاية ما وصلت عند فتحة الرقبة. دلوقتي هعمل سلسلة وهلف القطعة بتاعتي كده وهبدأ اشتغل السطر الجديد. هروح على اول غرزة تقابلني واشتغل فيها غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها حشو، وبعدين هعمل سلسلة اتخطى بيها غرزة واروح على الغرزة اللي بعدها واعمل حشو. طيب السلسلة اللي اتخطيتها دي، السلسلة اللي عملتها واتخطيت بيها غرزة دي كونت لي فراغ. الفراغ ده هو العروة. لو انت هتركبي زرار اكبر شوية اشتغلي سلسلتين وتخطي بيهم غرزتين، لكن انا الزرار بتاعي صغير فعملت سلسلة واحدة واتخطيت بيها غرزة واحدة. دلوقتي هبدأ اكمل تاني غرز حشو حشو. دلوقتي هعمل برضو سلسلة اتخطى بيها غرزة وبعدين ابدأ اكمل تاني حشو حشو بالشكل ده. اعمل دلوقتي سلسلة اتخطى بيها غرزة وبعدين اكمل الباقي حشو. يبقى عملت كده 3 عراوي هركب 3 زراير في منطقة الصدر. هنبدأ السطر الجديد برتفع سلسلة وبلف القطعة بتاعتي كده، وهنشتغل سطر كمان من غرز الحشو. على كل غرزة تقابلني غرزة حشو، ولما اوصل لفراغ العروة اهو عندي هنا فراغ العروة اهو هشتغل في الفراغ ده غرزة حشو، وبعدين اكمل تاني على كل غرزة تقابلني غرزة حشو، ولما اوصل تاني لفراغ العروة هشتغل في الفراغ غرزة حشو. بالشكل ده كده دي العروة بتاعتنا. زي ما احنا شايفين كده خلصت السطر بتاعي وخلصت المرد هنا في جهة الشمال وكونت العراوي. تمام. دلوقتي هعمل سلسلة واحدة للأمان وهقص الخيط، وهنبدأ ننتقل للجهة التانية علشان نشتغل عليها برضو سطور من غرز الحشو، وهيبقى الجزئية اللي بنركب فيها الزراير. مش هنعمل في الجهة التانية عراوي، هنا بس اللي بيتعمل عراوي في ناحية الشمال. وده الشكل اللي عندي. هنا عملنا 3 سطور من غرز الحشو. في الناحية اليمين برضو هنعمل 3 سطور من غرز الحشو لكن مفيش عراوي. في الجهة اليمين بنبدأ شغل من فوق من عند الرقبة،
في الناحية الشمال بدأنا من تحت، لكن في الجهة اليمين بنبدأ شغل من عند الرقبة من فوق. وهبدأ ناخد بالنا ده أول عمود قابلني، ده أول سطر، ادي نهاية السطر عمود اهو، فهدخل تحتيه كده واوصل الخيط. هرتفع سلسلة، ودي بتكون مجرد ارتفاع، وبشتغل تحت العمود 2 حشو، وبعدين انتقل للسطر اللي بعديه، اروح لاخر عمود فيه واشتغل برضو 2 حشو، واكمل على نفس النمط. وهشتغل 3 سطور من غرز الحشو زي الناحية التانية، بس الفرق ان احنا هنا مش هنعمل عراوي، هنشتغل سطور غرز حشو كده رايح جاي من غير عراوي. هخلص ال3 سطور دول ونرجع ونكمل سوا. كملت سطور من غرز الحشو، وكمان ركبت الزراير علشان نبقى واخدين بالنا شكل القطعة ايه. اهي الزراير في العراوي اللي احنا عملناها مع بعض. هنا اشتغلت 3 سطور من غرز الحشو رايح جاي، وركبت عليهم الزراير، وبعدين قفلت الزراير في العراوي اللي احنا كنا عاملينها بالشكل ده. دلوقتي هنبدأ النص التاني من القطعة بتاعتنا. هنشتغل منين؟ هنشتغل من الجنب من هنا، علشان مش حابة بدايات ونهايات السطور تكون في وش القطعة كده. فهنعمل ايه؟ هنيجي عند الجنب ده او الجنب ده، اي جنب منهم مش هيفرق، وهنبدأ نشتغل. هيبقى بدايات ونهايات السطر هنا في الجنب. طيب ازاي؟ لان القطعة بعد كده هتبقى مقفولة، ما فيهاش زراير خلاص، فهتبقى نازلة سطور مقفولة، فهتبقى بداية ونهاية السطر في الجنب ده او في الجنب ده مش هيفرق. هنشوف دلوقتي هنشتغل ازاي. هنيجي هنا عند منطقة الجنب في اي عمود، يعني عمود عادي او عمود امامي مش هيفرق، بس انا حابة اخليه في عمود عادي. هوصل الخيط وهنقرب مع بعض شوية علشان تكون الغرز اوضح. وبكده وصلت الخيط في الجنب هنا زي ما احنا شايفين كده، علشان بس بدايات ونهاية السطور تكون في الجنب. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بأول عمود. هيقابلني هنا عمود أمامي هشتغل عليه عمود أمامي. تمام. العمود العادي ده هشتغل فيه تزايد، هشتغل في العمود العادي 3 عمود، 1 2 3 بالشكل ده كده. عمود أمامي هشتغل عليه عمود أمامي، عمود عادي هشتغل عليه عمود عادي، عمود أمامي هشتغل عليه عمود أمامي. اشتغلت 3 عواميد اهو، عمود أمامي وعمود عادي وعمود أمامي. هيقابلني هنا عمود عادي هشتغل فيه تزايد 3 عمود، 1 2 3، وارجع اكرر تاني. عمود أمامي اشتغل عليه عمود أمامي، عمود عادي اشتغل عليه عمود عادي، عمود أمامي اشتغل عليه عمود أمامي. وبعدين كده اشتغلت 3 عواميد ورا بعض اهم. العمود الرابع اللي هو العمود العادي ده هشتغل عليه تزايد 3 عمود، 1 2 3 بالشكل ده. ونكمل عمود أمامي، عمود عادي، عمود أمامي، وبعدين عمود عادي ده هشتغل فيه تزايد 3 عمود، 1 2 3، وبعدين عمود أمامي، عمود عادي، عمود أمامي. اشتغلت 3 عواميد ورا بعض اهم. العمود ده هشتغل فيه تزايد 3 عمود، 1 2 3، وارجع اكرر تاني عمود أمامي، عمود عادي، عمود أمامي. وصلت هنا عند مرد الزراير والعراوي. هحط الحرفين كده على بعض، هجيب الحرفين كده على بعض وهنشوف هنشتغل ازاي. هلف الخيط وهدخل ما بين الغرز كده. هنا ده مرد العراوي، هدخل كده ما بين الغرز، احاول اوسع لنفسي علشان ادخل بالابره، وانتقل للمرد التاني اهو، ادخل برضو كده، يعني باخدهم الاتنين على الابره، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل عمود. ادي اول عمود، الف الخيط وادخل هنا كده واخد الطرف التاني معايا
ناخد بالنا اهم الاتنين على الابرة. اسحب الخيط واطلع بيه، ادي عمود في نفس المكان، كمان عمود في نفس المكان، كمان عمود، يبقى هنا عملنا تزايد اهو 3 عمود في نفس المكان. هاجي عند الطرف خالص وادخل كده واخد الطرف التاني معايا من نفس المرد التاني واعمل كمان عمود بالشكل ده. يبقى انا عند مرد الزراير والعراوي عملت كام؟ عملت 5 عمود، عمود وبعدين في مكان واحد عملت 3 عمود اللي هو تزايد، وبعدين على الحرف التاني عملت كمان عمود، وكده قفلت مرد الزراير والعراوي، اشتغلت عليهم 5 عمود وفي نفس الوقت عملت التزايد. هنكمل عمود امامي، هشتغل عليه عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي. العمود العادي ده هشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3، وارجع اكرر تاني عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، وبعدين في العمود العادي ده هشتغل 3 عمود، واكرر تاني عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، وفي العمود العادي ده اشتغل 3 عمود، واكمل على نفس النمط كده لنهاية السطر. كده عملنا التزايد بتاعنا بالشكل ده، وكمان قفلنا مرد الزراير والعراوي، قفلنا من تحت من هنا. هكمل على نفس النمط، وصلت لنهاية السطر. اخر حاجة عملتها اشتغلت في العمود ده 3 عمود اللي هو التزايد. عندي هنا عمود امامي هشتغل عليه عمود امامي، وهنتقل على طول لتاني سلسلة ارتفاع ادخل فيها واعمل منزلقة، وبكده سطر التزايد انتهى. هنبدأ دلوقتي السطر الجديد. هرتفع سلسلتين وهلف القطعة بتاعتي كده. هنبدأ السطر الجديد من على الظهر علشان القطعة بتاعتنا تبقى واخدة نفس الشكل اللي احنا اشتغلناه في الصدر. لو انت حابة تكملي كله من على الوش مفيش مشكلة، هتفضلي تشتغلي عمود امامي وعمود عادي، عمود امامي وعمود عادي. لو حابة تشتغلي معايا نفس الطريقة كده، سطر على الوش وسطر على الظهر، هتشتغلي معانا بنفس الطريقة. انا كده ارتفعت سلسلتين وحسبتهم بعمود، هيظهر قدامي دلوقتي عمود خلفي هشتغل عليه عمود خلفي، وهنسى التزايد ده خالص. يعني ايه؟ يعني هشتغل بالترتيب بتاعي، عمود عادي وعمود خلفي، عمود عادي وعمود خلفي. يعني اشتغلت دلوقتي عمود خلفي، يبقى الغرزة اللي جاية عمود عادي، العمود اللي بعديه هيكون عمود خلفي، العمود اللي بعديه هيكون عمود عادي. دول ال3 عواميد بتوع التزايد اهو، خلاص. وبعدين عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي. يعني ناخد بالنا كده لما بيكون عندنا ال3 عواميد بتوع التزايد بنشتغل عليهم عادي. اخر حاجة كنت عملتها كنت عملت عمود خلفي. اول عمود من عواميد التزايد اشتغلت عليه عمود عادي علشان كان عليه الدور يكون عمود عادي. العمود رقم 2 عمود خلفي، العمود رقم 3 عمود عادي، العمود رقم 4 اللي هو ده عمود خلفي اساسا هشتغل عليه عمود خلفي، عمود خلفي. وبعدين عندي هنا ال3 عواميد بتوع التزايد. اول عمود عليه الدور يكون عمود عادي فهشتغل عليه عمود عادي، العمود رقم 2 هشتغل عليه عمود خلفي على حسب الدور بالظبط، العمود رقم 3 عمود عادي، وبعدين هنا عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي. يظهر عندي ال3 عواميد بتوع التزايد. هكمل عادي، ده عمود خلفي يبقى ده عمود عادي، العمود ده عمود خلفي، العمود ده عمود عادي، وبعدين ده عمود خلفي اشتغل عليه عمود خلفي، واكمل على النمط بتاعي دي. يبقى احنا هننسى خالص التزايد وهنبدأ نشتغل عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، بالترتيب بتاعنا العادي. لما نيجي الدور على ال3 عواميد بتوع التزايد بنمشي عليهم بالترتيب بتاعنا. يعني هنا كان عندي الترتيب اول عمود عمود عادي، العمود رقم 2 عمود خلفي، العمود رقم 3 عمود عادي، وبكمل شغل.
خلاص، يبقى احنا هنشتغل عمود عادي وعمود خلفي، وننسى خالص فكرة ال3 عواميد دول. لما بيجي عليهم الدور بنشتغل عليهم على حسب الترتيب اللي احنا ماشيين عليه. مشيت السطر بتاعي على نفس النمط، عمود عادي وعمود خلفي، عمود عادي وعمود خلفي، وانتهى السطر بتاعي بعمود خلفي. هروح دلوقتي على طول على تاني سلسلة ارتفاع، ادخل فيها، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل منزلقة. هرتفع سلسلتين واعتبرهم بعمود، وهلف القطعة بتاعتي كده، والسطر الجديد هيكون من على الوش من هنا. هيظهر قدامي السطر كله عبارة عن عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي. فهشتغل النمط بتاعي عادي، عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي. يعني مفيش اي اختلاف. خلاص السطور بتاعتنا ظبطت، ما بقاش فيه اي اختلاف، وعملنا التزايد اللي احنا محتاجينه بالشكل اللي احنا شفناه ده. هو سطر واحد اللي بنعمل فيه التزايد، بقى عندي بالشكل ده. لو جينا خدنا بالنا اهو السطر بتاعي بقى مظبوط، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، والسطر اللي بعديه بيكون عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي. وهنفضل نشتغل ونكرر في السطور زي ما هي كده لغاية ما توصل القطعة بتاعتنا للطول المطلوب، ناقص تقريبا 8 سنتي. ال8 سنتي دول بنرجع، او من 6 ل8 سنتي، ودول بنرجع مع بعض وبنشتغلهم سوا، لان احنا هنغير شويه في الغرزه وهندخل غرز جديده. فهنفضل نشتغل لغايه ما تحس ان القطعه بتاعتي كده فاضل لها حوالي 6 سنتي، يعني 6 سنتي، 7 سنتي، 8 سنتي الاخرانيين. الجزئيه اللي تحت دي هنشتغلها مع بعض، لان زي ما قلت لكم هنغير الغرزه. يبقى كل اللي عليكي دلوقتي ان انت هتشتغلي سطر عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، وينتهي السطر بتاعك، وتقفلي في تاني سلسله ارتفاع، وترتفعي سلسلتين وتلفي القطعة على الجهة التانية، وتشتغلي عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي. تمام، علشان بس بقية القطعة تبقى زيها زي شكل الصدر بالظبط. ده الشكل اللي عندي. احنا كده خلاص عملنا التزايد زي ما شفنا، هو سطر واحد عملنا فيه التزايد، والسطر اللي بعديه بدأنا نشتغل عادي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، زي ما احنا كنا ماشيين كده حتى على غرز التزايد. وبعدين السطر اللي بعديه هيبقى عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي. فضلت اشتغل واكرر في السطور لغايه ما وصلت القطعه بتاعتي للطول المطلوب، ناقص الجزئيه اللي هنشتغلها سوا، ودي تقدري تزوديها او تقلليها زي ما انت عايزه، وهنشوف دلوقتي الطريقه بالتفصيل. اشتغلت كم واحد، هنشتغل مع بعض الكم التاني. اخر سطر اشتغلته كان على الظهر، يعني عمود عادي وعمود خلفي، عمود عادي وعمود خلفي. دلوقتي هنشتغل السطر على الوش اللي هو عمود امامي وعمود عادي، عمود امامي وعمود عادي. برتفع سلسلتين وبعتبرهم باول عمود، وهروح على اول عمود امامي اهو، ألف الخيط وأدخل من قبليه، أسحب الخيط وأطلع بيه، ألف الخيط وأدخل من قبليه، أسحب الخيط وأطلع بيه، ألف الخيط وأدخل للمرة التالتة، أسحب الخيط وأطلع بيه، ألف الخيط وأخرج من كل الحلق ما عدا الحلقة الأخيرة. كده معايا حلقتين على الإبرة، ألف الخيط وأخرج منهم، وبالشكل ده عملت غرزة بف أمامية. دلوقتي هشتغل على العمود اللي هيقابلني ده، عمود عادي. طيب ده عمود امامي هشتغل فيه غرزة بف امامية؟ لا، ده هشتغل فيه عمود امامي، خرج من حلقة، من حلقتين، من حلقتين، وبعدين عمود عادي بالشكل ده. اشتغلت 3 عمود، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي. دلوقتي في العمود الامامي ده هشتغل غرزة بف. يبقى مرة في العمود الامامي بنشتغل غرزة بف، ومرة بنشتغل عمود امامي عادي. مرة هنشتغل على العمود الامامي غرزة بف، العمود الامامي اللي بعديه هنشتغل عليه عمود امامي عادي. المرة دي عليه الدور يكون غرزة بف. هلف الخيط كده وهدخل من قبل العمود الامامي وادفع بيه على الابرة، اسحب الخيط واطلع بيه للمرة التانية، المرة التالتة، ألف الخيط واخرج من كل الحلق ما عدا الحلقة الأخيرة. معايا حلقتين على الإبرة، ألف الخيط واخرج منهم، وكده عملت غرزة بف أمامية.
دلوقتي هشتغل عمود عادي. العمود الامامي ده على الدور يكون عمود امامي عادي، هدخل من قبليه وادفع بيه على الابرة، اسحب الخيط واطلع بيه، اخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين، وبعدين عمود عادي. العمود الامامي ده هشتغل فيه غرزة بف، الف الخيط وادخل من قبليه وادفع بيه على الابرة، اسحب الخيط واطلع بيه، ادي 1 2 3، اخرج من كل الحلقة ما عدا الحلقة الاخيرة، كده معايا حلقتين على الابرة، الف الخيط واخرج منه، وبعدين عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي. كده 3 عمود اهم، عمود عادي، عمود بلفة يعني، وبعدين عمود امامي، وبعدين عمود بلفة. هلف الخيط وهروح للعمود الامامي ده، ادخل من قبليه وادفع بيه على الابرة، اسحب الخيط واطلع بيه، ادي 1 2 3، الف الخيط واخرج من كل الحلقة ما عدا الحلقة الاخيرة، معايا حلقتين على الابرة، الف الخيط واخرج منهم، واكمل على نفس النمط ده كده لنهاية السطر بالشكل اللي احنا شايفينه ده. كملت السطر بتاعي على نفس النمط. اخر حاجة عملتها، عملت هنا غرزة بف امامية، وبعدين عمود بلفة، عمود امامي، وهنا كنا بادئين السطر بسلسلتين ودول محسوبين بعمود بلفة، يبقى برضو ال3 غرز اهم. تمام. هروح دلوقتي على تاني سلسلة ارتفاع، ادخل فيها، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل منزلقة. هنبدأ السطر الجديد، والسطر الجديد النمط بتاعنا العادي، برتفع سلسلتين وبلف القطعة بتاعتي كده، وببدأ اشتغل السطر الجديد من على الظهر، وبيكون عمود عادي وعمود خلفي. السلسلتين دول محسوبين معايا بعمود، هنتقل دلوقتي الأول عمود خلفي وبشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي. طيب هنا دي غرزة البف اهي، ظاهرة قدامي غرزة بف خلفية، هنا كانت أمامية، هنشتغل عليها عمود خلفي، هدخل من قبلها كده وادفع بيها لورا، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل عمود خلفي. بالشكل ده اشتغلت على غرزة البف عمود خلفي. بعدين عندي هنا عمود عادي، هشتغل عليه عمود خلفي، هشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي، هشتغل عليه عمود عادي، وبعدين هتقابلني هنا غرزة البف اهي، هشتغل عليها عمود خلفي، ادخل من قبلها وادفع بيها لورا، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل عمود خلفي، اخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين، وبعدين عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي. هلاقي هنا غرزة البف اهي، هشتغل عليها عمود خلفي، اخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين، واكمل على نفس النمط. يعني السطر ده ما فيهوش اختلاف. يبقى ده كان اول سطر اللي هو بتاع غرز البف، ده اول سطر من السطور اللي بنشتغلها على حرف الفستان. ده سطر رقم 2، ده السطر رقم 2، وده ما فيهوش اي اختلاف، بنشتغل عادي بالنمط بتاعنا. وصلت لنهاية السطر، اخر حاجة عملتها عملت عمود خلفي على غرزة البف. دلوقتي هروح على طول على تاني سلسلة ارتفاع، ادخل فيها، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل منزلقة، وكده بينتهي السطر اللي بنشتغله على الظهر. هنبدأ دلوقتي نعمل سلسلتين ونلف القطعة بتاعتنا كده على الوش علشان نشتغل السطر الجديد. ناخد بالنا هنا ده كان سطر غرز البف، اول عمود امامي في السطر ده عملت عليه غرزة البف. المرة دي هيكون برضو سطر غرز البف، بس مش هعمل غرزة البف على اول عمود امامي، هعمل غرزة البف على العمود الامامي رقم 2. هو ده بس الفرق. يبقى اول سطر بنعمل غرزة البف على العمود الامامي رقم 1، السطر رقم 2 من غرز البف بنعمل غرزة البف على العمود الامامي رقم 2. ده الفرق اللي ما بين السطرين. يعني اول عمود امامي هشتغل عليه عمود امامي، وبعدين عمود عادي، العمود الامامي رقم 2 هشتغل عليه غرزة البف،
بالشكل ده. وبعدين ارجع اكرر النمط بقى عادي خلاص، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، وبعدين العمود الامامي ده اشتغل عليه غرزة البف. وارجع اكرر تاني، عمود عادي، عمود امامي، اخرج من حلقة من حلقتين من حلقتين، عمود عادي، وبعدين العمود الامامي ده اشتغل عليه غرزة البف. بالشكل ده، واكمل على نفس النمط. تمام. السطر اللي جاي هيكون سطر اللي بنشتغله على الظهر، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، وبعدين نرجع نكرر تاني السطر بتاع غرز البف الاولاني، يعني بشتغل غرزة بف في اول عمود امامي، وبعدين السطر اللي بعديه بيكون من على الظهر. سطور الظهر احنا عارفينها ما بتتغيرش. السطر اللي بعديه بيكون سطر غرز البف رقم 2، يعني بشتغل غرزة البف في العمود الامامي رقم 2. هو ده بس الاختلاف، وهنفضل نكرر في السطور كده لغاية ما توصل القطعة بتاعتك للطول اللي انت حباه. يعني سطور غرز البف دي ممكن نخليها سطرين 3 4 5 على حسب ما انت عايزة، لغاية ما يوصل الفستان للطول اللي انت حباه. الاختلاف الوحيد ان احنا عندنا سطرين من غرز البف. اول سطر او السطر رقم 1 بتكون غرزة البف في اول عمود امامي. السطر رقم 2 من غرز البف بنبدأ بالعمود الأمامي رقم 2 نشتغل فيه غرزة البف، لكن بقية السطر هو نمط واحد، عمود عادي، عمود أمامي، عمود عادي، غرزة بف، عمود عادي، عمود أمامي، عمود عادي، وغرزة بف، ونكمل. الاختلاف بيبقى في أول جزئية بس. في سطر غرز البف رقم 1 بنشتغل في أول عمود أمامي غرزة بف، في سطر غرز البف رقم 2 بنشتغل أول غرزة بف في العمود الأمامي رقم 2. لكن السطور اللي على الظهر بتفضل زي ما هي ما بتتغيرش. كملت السطر بتاعي وده الشكل اللي عندي. احنا كده اشتغلنا سطرين من غرز البف. تقدري تكرري سطور غرز البف ده دي اي عدد من المرات انت عايزاه، زي ما انت عايزة، سطرين 3 4 5 زي ما انت عايزة. وشوفنا الطريقة. دلوقتي هننتقل علشان نعمل الكم، وانا ممكن ازود سطرين كمان بعد كده بره التصوير عشان الوقت بس. دي فتحة الكم. في أي موديل كنا بنشتغله كنا بنبدأ من عند حردة الإبط، لكن في الموديل ده هنبدأ من أي عمود عادي من اللي عندنا دول اللي هما ما بين العواميد الأمامية. أي عمود عادي منهم هنقدر نبدأ منه علشان بس نظبط الغرز واحنا بنشتغل. فأنا عندي هنا ده عمود أمامي أهو، وده عمود أمامي. هبدأ أنا من العمود العادي اللي في النص ده. ممكن تبدأي من هنا من هنا من أي حتة، المهم يكون عمود عادي ما بين العواميد الأمامية علشان نبقى عارفين ترتيب الغرز فين. فأنا عندي ده عمود أمامي أهو، أول عمود أمامي كده في السطر بتاعي، وده عمود أمامي. هشتغل أنا في العمود العادي اللي في النص ده. هاجي كده واوصل الخيط في العمود العادي. ده عمود أمامي أهو، وده عمود أمامي. هوصل الخيط في العمود العادي، ووصلت الخيط من نفس المكان هدخل اسحب الخيط واطلع بيه واعمل سلسلتين، ودول بعتبرهم باول عمود. قبل ما اكمل السطر بتاعي لازم اخد بالي السطر الاخير من سطور الصدر كان على الوش ولا على الظهر. فهنيجي هنا هنبص هنلاقي اخر سطر كان على الوش، يبقى السطر الجديد ده هيكون من جوه من على الظهر. لو كان اخر سطر اشتغلتيه من سطور الصدر على الظهر يبقى السطر الجديد هيكون من على الوش، على حسب ما يكون السطر عندك ايه. انا اخر سطر عندي على الوش يبقى السطر الجديد هيكون من على الظهر من جوه. هنمشي بالترتيب بتاعنا عادي مفيهوش اي اختلاف. بدأنا هنا بعمود عادي، الف الخيط، العمود اللي بعديه على طول هيكون عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، واكمل على نفس النمط لغاية ما اوصل عند الجزئية اللي عند حردة الإبط. هنشوف هنشتغلها ازاي.
كملت على نفس النمط، عمود عادي وعمود خلفي. اخر حاجة عملتها كانت عمود خلفي. هنبدأ دلوقتي يظهر قدامنا غرز، هنشوف هنشتغل عليها ازاي. عواميد وغرز احنا مش عارفينها. طالما اخر حاجة كانت عمود خلفي يبقى العمود ده هشتغل عليه عمود عادي. العمود اللي بعديه ده على الدور يكون عمود خلفي. تمام. طيب دلوقتي هعمل ايه؟ عندي هنا اهو عمود مايل، شايفينه اهو، ده العمود اللي كنا اشتغلنا في الزاوية عند تقفيل الكم، فهشتغل تحتيه عمود. بعد كده عندي غرز تقفيل الكم اللي هي الغرز اللي عند حردة الإبط. ايا كان عدد الغرز اللي عندك هتشتغلي على كل غرزة عمود. هنا دي غرزة اهي عمود، بالشكل ده. وبعدين هيقابلني هنا تاني عمود مايل بتاع الزاوية التانية، هنا هنشتغل برضو تحت العمود ده عمود. طيب وبعدين هنا 2 عمود ورا بعض. احنا مش عارفين لسه ترتيب الغرز بتاعتنا ايه، فهنشتغل على كل عمود عمود. طول ما احنا مش عارفين عواميد عادية ولا عواميد خلفية بنشتغل عواميد عادية لغاية الغرز ما تظبط. خلاص، يبقى اي غرزة قابلتك هنا هتشتغلي عليها عمود، وتحت العمود المايل بتشتغلي عمود. هنا عندي ظهر اهو عمود خلفي، ده عارفينه، فهنشتغل عليه عمود خلفي. وبعدين هروح لتاني سلسلة ارتفاع ادخل فيها، اسحب الخيط واطلع بيه واعمل منزلقة، وكده بينتهي السطر الاول. هنبدأ السطر الجديد وده اللي هنظبط فيه العواميد بتاعتنا، وهنشوف هنظبطها ازاي. هرتفع سلسلتين وهلف القطعة بتاعتي كده. اول حاجة هيقابلني عمود امامي، هشتغل عليه عمود امامي. يبقى العمود اللي بعديه عمود عادي، يبقى العمود اللي بعديه عمود امامي. خلاص، طالما عرفت الترتيب همشي عليه. عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي. خلاص، هلاقي قدامي هنا عمود امامي هشتغل عليه عمود امامي. خلاص الغرز ظبطت معايا. تمام. يبقى احنا هنا بنشتغل عواميد عاديه لان احنا مش عارفين ترتيب الغرز ايه. لغايه ما بنبدا السطر الجديد بنبدا نرتب الغرز بتاعتنا. تمام، زي ما احنا شايفين كده اهي ظبطت معانا. ده عمود عادي، وادي عمود امامي اشتغلت عليه عمود امامي. عندي هنا عمود عادي هشتغل عليه عمود عادي، عمود امامي هشتغل عليه عمود امامي، واكمل النمط بتاعي. هو بس السطرين الاولانيين دول اللي بنظبط فيهم، بعد كده خلاص الغرز بتبقى واضحه قدامنا. وصلت لنهاية السطر. اخر حاجة عملتها عملت عمود امامي. هروح دلوقتي لتاني سلسلة ارتفاع ادخل فيها واعمل منزلقة. هرتفع سلسلتين والسطر الجديد هيكون من على الظهر، فهنلف القطعة بتاعتنا كده، سطر على الوش وسطر على الظهر. اول حاجة هيقابلني عمود خلفي هشتغل عليه عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، عمود عادي، عمود خلفي، واكمل على نفس النمط، وينتهي السطر بتاعي في تاني سلسلة ارتفاع. تمام. وبعدين ارتفع سلسلتين والف القطعة بتاعتي على الوش، وابدأ اشتغل عمود امامي عمود عادي عمود امامي عمود عادي، وينتهي السطر بتاعي في تاني سلسلة ارتفاع. وافضل اشتغل كده في سطور، سطر على الوش وسطر على الظهر، لغاية ما يوصل الكم بتاعي للطول المطلوب، ناقص تقريبا من 5 ل6 سنتي. بنشتغلهم بنفس طريقة القمر اللي اشتغلناه على حرف الفستان من تحت. ده الكم التاني اهو. اشتغلت ال3 سطور من غرز البف، ما بين كل سطر واللي بعديه بيكون في سطر على الظهر اللي هو عمود عادي وعمود خلفي اهو، بالشكل اللي احنا شايفينه ده. نهاية الكم بالشكل ده. تمام. يبقى بعد الكم بتاعك ما يوصل للطول المطلوب، ناقص تقريبا الجزئية دي كده، ممكن تطوليها او تنقصيها زي ما انت عايزه. بتبداي تشتغلي سطور من غرز البف، سطر غرز بف وسطر على الظهر، سطر غرز بف وسطر على الظهر، بنفس الطريقة اللي اشتغلناها على حرف الفستان بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هكمل الكم التاني بنفس الطريقة ونرجع ونكمل سوا.
كملت على نفس النمط زي ما شفنا سطور من غرز البف. اشتغلت كام سطر من سطور غرز البف؟ 1 2 3 4. دول اشتغلتهم على نهاية الفستان من تحت. بالنسبة للكم اللي بدأناه سوا، هنا اهو دول الكمين، اشتغلت 3 سطور بس على الكم من غرز البف، 1 2 3. تقدري تزودي زي ما انت عايزة. دلوقتي هنشتغل على فتحة الرقبة ونشطبها. هنبدأ من هنا كده، من عند فتحة الرقبة من الناحية الشمال، وهيلف السطر بتاعنا لغاية ما ينتهي بنهاية فتحة الرقبة. هنقرب طبعا الكاميرا شوية علشان الغرز تكون أوضح. هنفتح أول زرار علشان نعرف بس نشتغل. فأول غرزة تقابلني كده هوصل الخيط، الغرز اللي هشتغلها على فتحة الرقبة هشتغلها بإبرة أقل نص نمرة. أيا كان الإبرة اللي بتشتغلي بيها صغري مقاس الإبرة. في نفس المكان هدخل أسحب الخيط وأطلع بيه وأعمل سلسلة واحدة، ودي مجرد ارتفاع، وفي نفس المكان اللي وصلت فيه الخيط هعمل غرزة حشو. هشتغل هنا، أنا هنا بشتغل على نهاية سطور غرز الحشو اللي كنا عاملينها عند مرد الزراير والعراوي. هنا برضو غرزة حشو، وبعدين هرتفع 1 2 سلسلتين، وهرجع لغرزة الحشو وأدخل في الحلقتين اللي في الجنب دول، أسحب الخيط وأطلع بيه وأعمل منزلق، وبعدين السطر اللي بعديه حشو. هنا عندي دول غرز، هدخل في أول غرزة تقابلني وأعمل حشو. كده عملت 2 حشو، سلسلتين، أرجع لغرزة الحشو، أدخل في الحلقتين اللي في الجنب، أسحب الخيط وأطلع بيه وأعمل منزلق. الغرزة اللي بعدها حشو، واللي بعدها حشو بالشكل ده. ارتفاع سلسلتين، وارجع لغرزة الحشو، أدخل في الحلقتين اللي في الجنب، أسحب الخيط وأطلع بيه وأعمل منزلقة، حشو حشو، سلسلتين، منزلقة، حشو حشو، سلسلتين، وارجع لغرزة الحشو، أدخل في الغرزتين اللي في الجنب أو الحلقتين اللي في الجنب كده، أسحب الخيط وأطلع بيه منزلقة، حشو حشو، منزلقة، واكمل على نفس النمط على كل غرز فتحة الرقبة. كملت على نفس النمط لغاية ما وصلت لنهاية غرز فتحة الرقبة. هعمل دلوقتي سلسلة واحدة للأمان وأنا قصيت الخيط، وكده شطبنا فتحة الرقبة. طبعا هنضف الخيوط الزيادة. ده الشكل اللي عندي. ناخد بالنا أنا هنا عند الوسط ركبت حزام، ممكن تستغني عنه خالص لو مش حاباه. طيب الحزام ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن سلاسل بالطول اللي انت عايزاه، واشتغلت عليها غرز منزلقة، وبعدين ركبت الشراشيب الصغيرة دي، الشرشوبتين دول. نظفت الخيوط الزيادة، وده الشكل النهائي للفستان بتاعنا زي ما احنا شايفينه كده. شكله بسيط وجميل، اشتغلناه مع بعض بالتفصيل خطوة بخطوة. بالنسبة لكمية الخيط خد مني تقريبا 300 جرام خيط. نوعية الخيط ومقاس الإبرة شفناهم في بداية الفيديو. وبكده الفيديو بتاعنا النهاردة خلص. يا رب يكون عجبكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات جديدة. اي اسئلة او استفسارات سيبوها لي في التعليقات، وان شاء الله هرد عليها. مع السلامة.